السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في هذا السيلفي من أجل تحليل مباراة المغرب والأوروغواي التي انتهت بفوز الأوروغواي 1-0. طبعا سوف ندخل في جميع النقاط، هناك مكتسبات، هناك نقاط سلبية، سوف ندخل في كل نقطة طبعا بكل حيادية إن شاء الله. سوف أحاول أن أكون أكثر حيادية ممكن، ولو بأنني من يتابعني منذ مدة يعرف بأن عندما يأتي الأمر المنتخب المغربي أو أي فريق آخر فلا أحايد، بالعكس أذكر نقاط ضعفه ونقاط قوته. أتمنى أن أكون عند حسن ظنكم. عموما سوف نبدأ في النقطة الأولى، هي المغرب أنه دخل ب4-2-3-1. أوكي. نبدأ في بداية بناء الهجمة. بداية بناء الهجمة عند المنتخب المغربي يعني استندوا إلى مكتسبات المباريات الفارطة، يعني أنهم ولو عندنا دو زيكسونتري واحد لا فاريونت، يعني ممكن نشوفوا أكثر من هذا الشيء هذا، ولكن هذه فاريونت. أن عندك مثلا خرجة كيطلب في اليمين في بداية بناء الهجمة، الأحمدي كيطلب في اليسار. هذه من بين النقاط. من بعدها كان خصنا نشوف على اساس ماذا، نظريا هذا لم يحدث، على اساس ان خرجوا الاحمدي منين ينجحوا في لاباس، ان واحد يدير الكوفرتور الاخر وواحد يمشي يدير السبورت في الجهه، والميليو اوفنسيف يكون قريب من اللي غادي يدار له لا باس. ولكن لم تتم العمليه بهذه السهوله. طبعا هناك فرق اخرى في 4-2-3-1 كيدير لك مثلا كيرجع المدافع، كيولي اون سنتينال، كيولي ثلاثه المدافعين، كيطلع لي لاتيرو وكيخلي ان ميليو تيران ايغال ديستونس مع لي لاتيرو، كيكونوا هكا ثلاثه. لكن انا ما عنديش ماشي ضد، ولكن بان من بعد يكون عندك سبورت فيه ثانيه ونصف، والناس طبعا الجمهور الذواق المغربي يفهم بان ثانيه ونصف في السبورت شيء كبير. الأحمدي كيوصل متأخر، الخرجة كيوصل متأخر، قراراته بالكرة لم تكن جيدة. وشنو هو واحد اون سكوند اي دمي في الغوطار. ف اون سكوند اي دمي في الغوطار هي ملي كنمشي الليل ما كنكونش انا هو الاول. كيكون اللاعب ديالي كيكون اوروغواي وصل قبل مني، يعني كنوليو في كتولي اللاعب اللي عنده كرة ما كيبقى كيولي اون انفيريوريتي نيميريك، مثلا جوج ضد ثلاثة او جوج ضد أربعة، والسبورت كيمشي متاخر. يعني فهمتني، هذه من بين النقاط اللي كانت صفر بالنسبه للمنتخب المغربي، اللي كانت سلبيه بالنسبه للمنتخب المغربي. ايضا شفنا بان 6 جوار من ليكيب ناسيونال المغرب فريناو لا رولونس ديال الاوروغواي. سا يفو لو دير، سا سي من النقاط، يعني من المكتسبات هذه اللي درناها. علاش؟ لان ممكن نقولوا بان انا شفت المباراه ديال الاوروغواي ضد كوستاريكا 3-3، شفت ضد عمان. سي فري لور ميليو ديفونسيف اون فوا كدير عليهم مثلا سي جوار وكيكونوا خرجاو الاحمدي سادين لي زانترفال اكسيو، هذه ما نقول بصح، هذه في حاله لا غولونس ديال ليكيب ادفيرس كانوا فايقين سواء الاحمدي او خرجه. فقط في هذه النقطه هذه، فقط في هذه النقطه اللي كانوا مزيانين. اللاعب ديالهم ميليو ديفونسي ماشي بحال لوديرو اللي ممكن يلعب لا غولونس في اي كيما كانت لا بوزيسيون البوزيسيونمون الباسان ديالو. لا هو يعني ما كيعرفش يلعب لا غولونس في اي حاله ومكناهم. ولكن من بعد ملي كيرجع هو كيرجع سوا كيلعب لاتيرالمون سوا كيلعب اون روتري، وهذا من الاهداف ديالنا. ما كاينش من بعد، ما كنحسيناش بين راسنا كومباكت. الاحمدي با كونسيرني، انا قلت بان كان كونسيرني ملي كانت الكره، ولكن اون فوا كيلعبوا لون بالون ما كاين با كونسيرني. مثلا شفنا ايضا بان في لي توش موبيليزاسيون كومبليت بالنسبه للمغرب. شنو هي موبيليزاسيون كومبليت؟ هي بان مثلا الكره كتكون عندنا مثلا توش عندنا في جهه الزهر، كيجي امرابط. هذه مثلا نقاط كتلقاها عند تشيلسي، ويليان كيديرها مثلا مع تشيلسي وكيخلي ايفانوفيتش لهيه. حنا ما كانش عندنا ايفانوفيتش، ما كانش عندنا ضرار اللي كيطلع وكيدير الاوفرلاب في التوقيت الجيد، وما كانش كيدير اوفرلاب بزاف. يعني هذيك النقطه ديال لي ميليو اكسونتري بالنسبه ليا ما تاقوش لي لاتيرو يطلعوا. يمكن ما عرفتش واش كانت التعليمات، انا ماشي مع ستاف ويعني ماشي ما يعني هو يعني اساندهم، لكن انا ما عايش معهم. و
ما كيديروش يمكن خافوا من ما عرفتش التعليمات ولا خافوا من ترانزيسيون ديفونسيف اللي كانت من بين المشاكل ديالنا. يعني دوماج ما خداوش لو ريسك باسكو كانت فينا. شفنا من بعد بان كاين بوصفه الاحمدي كيديروا الشيفتينغ. شيء جيد بان بوصفه خرج والاحمدي كيدخل، ولكن الشيء اللي ماشي جيد هو لي ديبلاسمون ابخي هاد الشيفتينغ هذا. كنا بكل سهوله ممكن انستاليو 3 جوار في لونتر جو ديفونسيف اوروغوايان اي لونتر جو اوفنسيف ديالنا. كان ممكن نانستاليو 3 جوار وابخي بروفيتي من لي كولوار، سوا ديرار يطلع سوا الازعر يطلع، وتكون دائما عندك 3 جوار في ظهر المدافعين ديالهم الوسط عفوا. فكيولي اللاعب اللي امامك الحمد لله كنا غادي ليبيريوه، سورتو كو ان جوار يعني تكنيكمون واعر. وشفنا اليوم بان لي كونترول ديالو يليتي يعني فعلا انيق، فعلا ممتاز، فعلا جيد، فعلا لاعب محترم. سي فري كو بارفوا ما دارش لا ديفيرونس، مي اغلبيه كان كيدير لا ديفيرونس. الحمد لله بالنسبه ليا attaquant marocain titulaire indiscutable. Et ça serait bien maintenant ملي كاين بامو، ملي جا بامو يدير ليه لا كونكورونس ويا جور كي اي en pleine forme avec المات. مي بالنسبه لي انا بامو غيدير ليه اكثر لا كونكورونس. ولكن من بعد كيما قلت لكم ملي كيكون شيفتينغ ما كاينش هاد لي ديبلاسمون هادو، لي بيرت دو بال، بوكو دو طون في لا رولونس، بوكو دو طون اوسي. بالنسبه للاحمدي حنا في النيفو انترناسيونال. الاحمدي انا كيعجبني الاحمدي، ولكن حنا في النيفو انترناسيونال. Je peux pas me permettre يكون عندي 2 secondes de retard حتى في لو دوزيام بالون، حتى في لو دوزيام بالون. يعني ممكن نوجد على الاقل نتروتيني، ماشي واقف في بلاصتي. مثلا انا نعطيكم اكزومبل، وقعت كوت بي اريتي، الاحمدي كان مسؤول على الكره الثانيه، ما دخلش لداخل، اوكي ماشي مشكل، ولكن بقى كيتروتيني، يعني بقى واقف ما كيوجدش. وهذه شفتها بزاف، ما كانش توجور ذهنيا، ما كانش توجور بخي. شفنا بان في المان مارك في لي توش في المان ماركينغ درنا لهم مان تو مان، وهذه النقطه جيده لان كافاني كيرجع كيكونوا دائما اون سوبيريورتي، فخصك تشدهم واحد وما تخليهمش اوكان اسباس. هذه ما نقول هذه كانت من النقاط الجيده. ولكن كما قلت في سكون بالون اون سموبيليز با، يعني درنا المان تو مان ما خلينا لهمش ليسباس. تفوق عليا كافاني او تفوق عليا لاعب اخر في لا توش، ما كاينش من بعد، ما كنحسوش باننا كومباكت، باننا باغيين البالون. كافاني اللي غادي نهضر عليه فيما بعد اللي كان جيد ايضا. الاحمدي كما قلت لك خرج صفر. علاش خرج صفر؟ نعطيك جو ما طاردي ان تي بو على الكا ديال الخرجه. كنعرفوا انا شفت المباراه الاوروغواي، شفت المباراه ديال اوروغواي وكوستاريكا، شفت المباراه ديال اوروغواي وعمان، ولاحظت بان الكادرياج ديالهم صفر. اون ايكيب اللي عندها الكادرياج صفر ممكن تاخذها في لي ترانزيسيون، ممكن تاخذها في لي سونتر من على برا من 30 40 متر، لقاش الدفاع سوربري، ما كاينش الوسط قريب ليه. يعني هنا ممكن فاش هضرت على 3 جوار هذه من بين النقاط اللي كنت كنهضر عليها. ولكن استخراجها طبعا ما كيعطي. كانت واحد الحاله 3 اللاعبين على اليمين معطلين، وعنده اغوش كروس انترفال مع القادوري اللي كان كيدير بزاف لي موفمون اوريزونتو. كليش نهضر على كل شيء، ولكن بصح القادوري كان كيدير دي موفمون اوريزونتو، كان الزعر خصو يدير اوفرلابس اكثر. يمكن ما كانش طايق في الاحمدي، ما كانش طايق في الاحمدي، هو اللي كان على اليسار نعم. ف كان لازم ان خرجه يعطيها القادوري، كيعطيها اليمين. كيوقع من بعد؟ كيبقى السبورت متاخر من شكون؟ من خرجه، لان هو المسؤول على اليمين. واللاعب ملي كنقولوا السبورت متاخر يعني لاعب وصل قبلي، يعني 1 سكوند 2 سكوند. والانترفال اللي ممكن نعطي فيها القادوري ملي كيهز راسو كيشوف واش نلعب هنا، ما غنلعبش، غادي نلعب قريب. وهنا ما كنكونش ما كنديرش يعني ما كنصنعش لا سوبيريوريتي. فلا داعي للذكر بان في الشوط الثاني ايضا عفوا خرجوا الاحمدي كانوا 1 سكوند ادمي 2 سكوند، ولات زادت اكثر
دو روتار. القرارات ديال فاش كان كيدير خادوري دي موفمون اوريزونتو ما كانش كيلعب ليه ديريكت، كان ديما لا بريز دانفورماسيون يعني مشات عليه بزاف ديال الاشياء في الاو نيفو. من بعد ملي كنهضروا على 3 4 ديال التغييرات في الشوط الثاني، طبعا انا نقصت بزاف ديال النقاط، ولكن بالنسبه لي انا هادو لي زيكسونطري بنيت عليها طبعا المباراه كامله، وبنيت على الاوفرلابس اللي ما كانوش، وبنيت ايضا على الشيفتينغ. هضرت ايضا على الشيفتينغ، كنديروا يعني ريكوبيلاتيف، يعني باش نحاولوا نسنجوا الاشياء. لان الخطه مبنيه على هادشي، مبنيه ان اول ما نلعب سواء خرجه الاحمدي، اول ما تنجح بدايه بناء الهجمه انا الاول نمشي ندير السبورت، باش من بعد حتى لو جا الامرابط هكا ممكن نبدل مع ديرها. هادشي ما شفناش، هادشي كنهضر نظريا، لكن فعليا لم يتم. من بين النقاط ايضا كافاني، لو بغيت نهضر عليها، يعني كرون اكزامبل بالنسبه للمهاجمين. بالنسبه لاي لاعب كيلعب في المنتخب، هنا كنوريك بان لاعب كيدير 60 متر كيرجع 60 mètres horizontal, 60 mètres vertical, 60 mètres horizontal, dans un souci de verticalité. 60 mètres horizontal dans un souci de verticalité. يعني كيرجع 60 متر وكيبقى يتروتيني هكا 60 متر، باش كيبقى دائما اون اوبسيون اللاعبين حتى نوصلوا en jouant une touche حتى نوصلوا pour bien prendre le Maroc في l'entrejeu défensif, pour bien prendre le Maroc aussi في la transition من اون بوزيسيون اوفونسيف، يعني في الارتداد من حاله هجوميه لحاله دفاعيه. هذه من بين النقاط اللي كانت نقاط ضعف. ايضا شفنا بان عرفنا كيفاش نفرينيوهم لا غولونس، مي اونكور يتيل بان خصنا مازال الخدمه. وكنتمنى بان هذا التحليل هذا يعجبكم. عزيزي المشاهد، خذ المعلومه، اسال ثم طور. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.